صباح فلسطيني للأهل اللي بيقدروا جهد المعلم ليعلم أطفالنا وبيقللوا من انتقادهم الدائم ومحاولة التقليل من شأن جهد المعلمين. صباح فلسطيني للسائق اللي بيقود مركبته وهو حامل أمانة الأرواح اللي معه، وصباح الخير للسائق اللي ما بيشتم أي حد بيتجاوز أو بيوقف سيارته بالطريق. صباح فلسطيني للسائق الإنسان اللي ما بيحاول يستغل جهل بعض الركاب بأنه ياخد منهم أجرة زيادة. صباح فلسطيني للأب والأم اللي بيقوموا بوظيفتين، وظيفة برات البيت وأخرى داخل البيت بمتابعة أمور البيت ورعاية وتربية الأطفال. صباح فلسطيني للأم المطلقة والأرملة اللي بتقود سفينة العائلة لوحدها لا توصلها لبر الأمان. صباح فلسطيني للأب العامل اللي بتحمل مشاق عمله والتنقلات لتكون عيلته بأفضل حال. صباح فلسطيني بخيرات فلسطين وهواها الندي. صباح فلسطيني يا قدس، صباح الخير يا وطني.